برافو. هلأ بتقوم بتلبس على السريع لأنه رح نتأخر على التصوير. صباح الخير يا فراشتي الحلوة. عروة اتركني رجاء. ما بدي، ما رح اتركك. عروة خلص بقى، ليك أنا ماني هون لحبيبتك ولا أختك، ما فيك تعاملني هيك. أنت كتير أناني. هلأ أنا أناني؟ إيه أنت أناني كتير. أوف، أعصابي كتير تعبانة، وأنا بهيك مزاج ما فيني روح على التصوير. يا ربي بقى، أنا لازم أمشي من هون. ما بقدر أعيش هيك أبدا، لازم روح لمكان بعيد، لوين ما كان ما بتفرق بالمرة، حتى لو على آخر الدنيا. تاكلي معي؟ لا. أنت شكلك معجبة فيني ولهيك ما بتطلعي بعيوني. لا. كأنك مريضة، وشك تعبان ودبلان. لا. شو مو حافظة غير كلمة لا؟ لا. بتكرهيني كثير ما هيك؟ لا. أهلين فتون خانم. صباح الخير. يلا جود خلينا نمشي.